السلام عليكم. يا كثر ما نصحى الصباح ودائما نحس بضيقة ونحس بكدر، نحس بطفش ملل. ليه طيب؟ والله يا جماعة الخير بالأمانة يعني ما في إنسان لو يشعر بالضيق، ولكن من شاف مصايب الناس هانت عليه مصيبته. يا جماعة الخير لو إحنا بس شفنا الأشياء اللي في حوزتنا اللي نملكها يعني بينما انحرم منها ناس كثيرين، والله لما كان للكدر والضيق علينا طريق. النعم كثيرة والله لا يمكن حصرها، ولو قلنا شيء نسينا الشيء الثاني، لكن أهم ما فيها نعمة الأمن ونعمة الصحة ونعمة السكن ونعمة الأكل والشرب. يعني اللي يقوم الصباح وهو متكدر أو متضايق خلقه يعد له أفضل 5 نعم عنده، ويشوف أقرب قريب وأقرب جار وأقرب حي وأقرب فقير وأقرب دولة متزعزعة مع الحروب، ووقتها يشوف من اللي يحق له أنه يتكدر أو يتضايق، مع أنهم هم يمكن يكون عندهم شيء من السعادة. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم معافا في بدنه آمنا في سربه عنده قوت يومه كأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. هذا اللي عنده قوت يومه، احنا عندنا قوت سنة كاملة الحمد لله، وعندنا من الأمن الحمد لله، يعني نغبط أنفسنا بأنفسنا. يعني المفروض أن الواحد يتصبر ويحمد الله ولا يتكدر، الدنيا ما تسوى والله. قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولئن شكرتم لأزيدنكم. لكن بصراحة مع ضيقنا وتكدرنا وعصبيتنا هذا ما هو بشكر والله لله.